منيو أكلات 10 أكلات ل10 أيام، حلو وحادق، يعني غدا وعشا وكمان حلويات. أنا دعاء ودي قناتي. لو أول مرة بتشوفيني ما تنسيش تدوسي لايك وتشتركي في القناة وتدوسي على كلمة الكل عشان نوصلك إشعار بكل فيديوهاتي. يلا بقى كومنت الحلو القمر اللي بينور لي حياتي كلها. ابتدت لكم المنيو بإيه؟ بالفتة القمر. احلى صينية فتة ممكن تاكليها في العيد او في الايام العادية. مش معنى انها فتة انها تتاكل في العيد بس، حلاوتها وطعمتها ممكن تطلبيها في اي وقت. اهم حاجة التقديمة والنفس والاكل الحلو الجميل بتاعك. عملت الرز الابيض وعملت الصلصة بالخل والثوم، وكمان العيش القمر قطعناه وحطيناه كده في الصينية، عليه حبة من الملح، حبة من الفلفل الاسود، وكمان حبة من السمنة، يعني معلقة سمنة كده، وقلبناها كويس قوي وحتة تومة صغيرة وحمصناها في الفرن وعملنا أحلى فتة في الدنيا كلها. يلا بينا نروح على الأكلة اللي بعد كده، والسجق والمكرونة. بصي أحلى طبق مكرونة بالسجق من إيد دودو، والله ولا أحلى من المحلات بجد. بتروحي تشتريه بالشيء الفلاني، تروحي تقولي مثلا عايزة طبق مكرونة بالسجق ويديهولك بكذا وكذا. لكن أنا بأفكاري الجميلة عملنا أحلى مكرونة وقطعنا عليها سجق كده والمخلل واي حاجه تشربيها، بجد كانت حلوه جدا. تقدري تستبدلي السجق مثلا باللحمه المفرومه، تقدري تعملي احلى صينيه مكرونه بالبشاميل كمان بالسجق. السجق بتاعنا علشان ما يفكش، اهم حاجه تبتدي تجيبي ميه مغليه وتنزلي بالسجق بتاعك في الميه دقيقتين 3 وتطلعيه، ويلا بسرعه حطيه بقى في حله بدون اي مواد دهنيه. هو بينزل الدهون بتاعته وبيتحمر كله على بعضه، وبتوطي العين خالص. واول ما يتحمر السجق بتاعك القمر، طلعي وقطعي وقلبي على المكرونه وقوليلي تسلم ايدك. نروح على الاكله اللي بعد كده، الراعي الرسمي برضو للاعياد، الرقاق. الرقاق احلى صينيه رقاق بنستناها من العيد للعيد. برضو ممكن ناكلها في الايام العاديه، بس بيبقى حلاوتها وطعمتها في العيد القمر. الرقاق ربع كيلو من اللحمة المفرومة او ب50 جنيه من اللحمة المفرومة، عملت لنا احلى صينية رقاق. انا كنت جايبة كده اللي هو الطبق اللي هو ب50 جنيه مفروم ورقاق، خدت نص كيلو من الرقاق يعتبر. يعني كان الغدا بتاعي والعشاء ما كلفنيش اقل من 75 جنيه، لان برضو تعشينا بقيت الرقاق. عملت جنبه كده حبة سلطة حلوين. واهم حاجة اول طبقة تحت خالص في الرقاق ما تعمليهاش بالشوربة عشان ما تلزقش معاكي. يلا بينا نروح على الاكلة اللي بعد كده، برضو ب50 جنيه بس، لحمة مفرومة. اكلاتنا اكلات اقتصادية هتوفر معاكي في الميزانية. يعني اللحمة المفرومة بتاعتك بتضعفيها بالبصل، بتضعفيها بالفلفل، والله على جمال لو بشرتي عليها كمان جزراية. وعصجنا اللحمة المفرومة بتاعتنا وسلقنا المكرونة وعملنا كمان البشاميل. بشاميل تعمليه اقتصادي، نصه لبن ونصه شوربة، او تعمليه كله شوربة او تعمليه كله لبن، حسب ما انتي بتحبي ايه. ونعمل احلى صينية مكرونة بالبشاميل تستاهل بقك كده الجميل. برضو المكرونة بالبشاميل من الاكلات اللي بتنفع غدا وبتنفع كمان بقيتها للعشاء. نروح بقى على الأكلة اللي بعد كده، كبدة عصافيري. كبدة العصافيري من الحاجات السهلة، عارفة المحببة ليا بصراحة ربنا بجد. تجيبي بقى ب60، تجيبي ب70. أنا كنت في اليوم ده جايبة ب70 جنيه كبدة عصافيري. الطبق كده عليه مكتوب ب70 جنيه، وكان عندي بقى المكرونة والقوطة والحاجات القمر بتاعتي دي. وعملت الكبدة شوحتها، يعني تحطي الأول الزيت وتنزلي بالكبدة بتاعتك تاخد صدمة، تقلبيها كويس قوي، وتنزلي عليها بالتوابل بتاعتك، فلفل اسود وكزبره ناشفه وكمان كمون، توابل لحمه، قلبي كويس قوي. وبعدين حطي عليها بقى الثوم والخل، والله على الجمال. وبعد ما تستوي حبه من الملح، وحطي عليها بقى فلفل رومي براحتك خالص زي ما تحبي، وكلي احلى كبده. الله على الاكله اللي قدامي دي، احلى صينيه لحمه بالبصل. بصي ممكن تاكلي صوابعك وراها كده بجد، والله ما بقولكوش حاجه غير لما انا بعملها وبجربها وبتطلع طعمها حلو جدا. هسيبلك الوصفه في هسيبلك
الفيديو، يعني وصفة الفيديو في صندوق الوصف، ادخلي دوسي على اللينك هيطلع لك احلى طريقة لصينية اللحمة بالبصل، رز بالشعرية، حبة سلطة. بصي، لا دربكة طبيخ ولا مواعين كتير ولا اي حاجة، هي يا دوبك صينية اللحمة وحلة الرز بالشعرية. تقدري بقى تستبدلي الرز بالشعرية رز ابيض، رز حبة وحبة. ممكن كمان تستبدلي بالعيش، لان في ناس كتير قوي في الصيف ما بتاكلش رز كتير ولا مكرونات، فبيستبدلوها بالعيش. يعني في ناس كتير بتحب العيش اكتر. اللحمة بالبصل برضو سهلة وسريعة جدا. يلا بينا نروح على الاكلة اللي بعد كده، وهي ايه؟ البفتيك. البفتيك يا بنات، من عارفة تحسي بالعيد كده لما تجيبي بفتيك، حتى لو نص كيلو، حتى لو على قدك، هاتي كام شريحة وخلاص وقطعيها، بجد بيبقى حلو جدا. وعملت جنبها حبة سلطة ومكرونة كده. كانوا المكرونة المرة دي مش عايزينها تتقلب عليها الصلصة، كانوا عايزين احط مكرونة كده وعليها صلصة من فوق، وطبق صغير كده صلصة لوحده، اللي يعوز يبتدي ايه يحط عليها. يلا بقى، مستنية ايه؟ لو لسه مكمله معايا لحد دلوقتي ما تنسنيش في اللايك، ولو مش مشتركه يلا بقى اشتركي وقولي لي انا مشتركه جديده معاكي يا دودو، وقولي لي نوعيه الفيديوهات اللي بتحبيها او اكتر انواع الفيديوهات اللي بتحبيها هي ايه. في واحده يا بنات كتبت لي في الكومنتات انتي بترغي كتير او بتتكلمي كتير. يا ستي براحتي، صوتي وانا حره فيه، هتتكلمي بدالي. نروح على الاكله اللي بعد كده، الدبابيس. الدبابيس برضو من الحاجات يعتبر اقتصادية بالنسبة لي، بتوفر معايا. بدل مثلا ما اجيب مثلا فرخة او اجيب اوراق، لا انا بوزن مثلا 5 دبابيس او 4 دبابيس حسب افراد الاسرة. كنت جايبة كمان لوبيا ورز بالشعرية عملت، وطماطم مخللة، والدبابيس دي بحطها في الفرن بالصوص بتاعها بتاع الصلصة، معلقتين من الصلصة عليهم حبة زيت، حبة ملح، حبة فلفل اسود، وكمان حبة صغيرة من القرفة. قلب كويس قوي وادهن الدبابيس، ايا كان بقى دبابيس فراخ اجنحة، وبتدخليها الفرن. افتحي بقى الشوايه شويه وشمي الروايح وكلي احلى دبابيس، اكنك دبابيس، ها، اكنك شوياها بالظبط. نروح بقى على الاكله اللي بعد كده، صيفيه وعارفه بقى، مش قادره، تعبانه، حرانه، عايزه توفري. تعالي اقولك عملت ايه. عملت بطاطس كده محمره، قطعت شرايح من الخيار، كنت جايبه كمان ربع كيلو من الجبنه القديمه ب20 جنيه، خدت يا دوبك حبه، قطعت عليهم طماطم، قطعت عليهم كمان خيار، وحبه من الطحينه والزيت والعيش القمر بتاعنا، وقعدنا كلنا. عارفه كلنا اكتر ما بناكل الطبيخ كمان. الكبده، كبدة الشرايح. بصي كبدة الشرايح دي حلوة جدا، تاكليها بقى بالردة، تاكليها بالبقسماط المطحون، حسب ما تحبي تاكليها يا ست الكل. اهم حاجة التتبيلة بتاعتك ما تحطيش فيها بيض، لان البيض بينشفها. التتبيلة بتاعتنا عبارة عن ايه؟ حبة من الثوم البودر، حبة من الفلفل الاسود، حبة من الملح، وكمان حبة كده من الكمون صغيرين، ليمونة كاملة. قلبي الحاجات القمر بتاعتك دي، معلقة واحدة بس من الخل. قلبي كل ده وخليها بقى في التلاجة، يعني ساعة ساعتين زي ما انت تحبي التتبيلة، وطلعيها بقى يا ست الكل يا دوبك في الردة واقليها، بس هدي النار عشان ما تتحرقش. عملتي ايه معاها يا دودو؟ عملت معاها مكرونة وطحينة، وكلنا احلى كبدة في الدنيا كلها. كده ال10 اكلات خلصوا. تعالي بقى نشوف بقى الفاكهه، الحاجات الحلوه، التسليه، العشاء. هنا يا بنات كانت فاكهه، هي كانت دي كانت تفاحه واحده وخوخه وموزيه، قطعتها كده. اهم حاجه تيجي تقدمي الحاجه اذا كانت حلوه او حادقه، غدا عشاء فطار، بطريقه حلوه بجد الاولاد هياكلوها. لكن ممكن تقدمي لهم الحاجه وانت رايحه جايه هتلاقيهم ما كلوش اصلا اي حاجه. جربي، اهتمي اهتمي، مش هقولك تاني اهتمي، لان اولادك امانه في رقبتك، وظبطي لهم واديهم احلى حاجه في الدنيا كلها. هنا برضو كان عندي العلب دي اللي هي بتتقفل، شكلها حلو قوي، اكنك جايباها من بره. كانت انا جايبه كام واحده كده ومخلياهم عندي، بحس ان انا ايه، بحب اقدم لهم في حاجات شكلها حلو، بحب ابسطهم. هنا بقى حبه من الحمص، والناحيه التانية الترمس القمر. بصي بقى هنا، بصي الجمال، عشان كده بقولك قدمي الحاجه بشكل حلو قوي. انا عندي الكوبايات اللي انا بحط فيها القهوه دي، الكوبايات الكرتون، يعني بصي ولا حاجه، هي موجوده عندي.
ابتديت كده حطيت لهم فيها الترمس، وكان عندي خوخ كده حطيته كده في الطبق، غسلته كويس قوي وخليته كده قصادهم، بجد والله قعدوا ينقنقوا فيه، بصي فرحوا جدا. الحاجه اللي بعد كده كمان البطيخ الموسم بتاعه وطعمه جميل جدا، حلو قوي، وكمان ينفع فطار، ينفع غدا، ينفع عشاء، يعني ممكن تفطري جبنه وبطيخ، تتغدي جبنه وبطيخ، تتعشي جبنه وبطيخ، عادي يعني. وكمان الاناناس القمر بتاعنا ده، ممكن بقى حته جبنه معاه كده وتتعشي، بصي يرطب على قلبك، وكمان الجو حر علينا، ومنها يعتبر برضو اقتصادي. اناناسيه واحده كده قطعيها والجبنه، والله على الجمال. اللي بعد كده بقى يا بنات الفيديو القمر كان الكبده، كنت عامله في الغدا الكبده والمكرونه، وخليت بقى بقيه الكبده بالليل للعشاء. يعني تحاولي الاكلات اللي تنفع غدا وعشاء اعمليها يا ست الكل، هتبقى توفير معاكي في المصاريف، توفير معاكي في وقفه المطبخ، وكمان في الحر اللي احنا فيه ده. عملت سندوتشات الكبده القمر بتاعتي وشرايح من الطماطم، والله على الجمال. العشاء اللي بعد كده كان بقية صينية الرقاق، اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. كلنا رقاق وفاض منه، يعني فاض منه الشرايح دي، القطعة دي بالليل كل واحد خد قطعة، وبألف هنا وشفا، بجد كان يعني الصيف بيحب المية أكتر من الأكلات طبعا. كفة غدا وعشاء، اللهم بارك. كل ما انتي بتقولي يا بركة ربنا، احمدي ربنا على كل حاجة، قولي الأكل الحمد لله كتير، احمدي ربنا. قولي سورة قريش كذا مرة، 7 مرات، بجد يا بنات عن تجربة هتلاقي الأكل كتر معاكي، هتلاقي اللهم صل على النبي الحاجة بصي خلي عينيكي شايفة الحاجة اللي قصادك كتير مش قليلة، بجد دي بتوحيلك ان الحاجة فعلا هتكفي، وفعلا بتكفي. صينية الرقاق كفتني غدا وعشاء واكلنا. الفيديو اللي بعد كده برضو اما كنت عاملة البطاطس المحمرة والجبنة القديمة، كانت بقيتها الجبنة القديمة كانت في الغدا، خلصت الطبق اللي انا حطاه، فبالليل عملت طبق كده سريع وبطاطس محمره، وعملنا سندوتشات، يعني منها غدا ومنها عشاء، ما وقفتش في المطبخ كتير ولا اي حاجه. بعد كده كمان يا بنات سندوتش جبنه عادي خالص، معاه بقى شاي بلبن، ينفع فطار وينفع كمان عشاء. شاي بلبن، شاي لوحده، نسكافيه، اي حاجه الاولاد بتحبها، كوفي ميكس، اي حاجه كده تحسسيهم، عصير، يعني فاهمه، يعني في كذا حاجه ممكن تظبطيها. بجيب الرغيف العيش بقمره لو في الفريزر، وبعدين بدهنه كده في النص وبلفه كده فبيطلع حلو قوي. هنا كمان كان سندوتش جبنه رومي اعتقد، معاه برضو حاجه ساقعه زي ما قلت لك، ايا كان معاه ايه، اي حاجه بقى معاه، او عصير، او تعملي ليمون، اي حاجه. المهم يا بنات فيديو النهارده 10 اكلات ل10 ايام، حلو حادق مسليات، بجد الفيديو مليان افكار، حلو جدا. وما نسيتكوش طبعا في القهوه بتاعتي، عشان لما باجي انزل فيديو ما فيهوش قهوه بيقولوا لي فين القهوه بتاعتك يا دودو. القهوه بتاعتي طبعا ما اقدرش استغنى عنها. كده يا بنات يبقى اليوم خلص والفيديو خلص. لو عجبك الفيديو وعجبتك القناة ما تنسنيش في اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك اشعار بكل فيديوهاتي. افكار للتوفير هتفرق معانا كتير. واستنوا بقى مشتريات الشهر الجديد، وهنشوف هنظبط ميزانية بعد العيد ازاي. يلا بقى بسرعة كومنت حلو كده منك يا قمر، وقوليلي العيد خلص عندك ولا لسه. الناس كلها بتاخد العيد يعتبر اسبوع كده. اسيبكم في حفظ الله، باي باي.